السلام عليكم الاخوان، كيف راكم؟ هانيه بخير مرتاحين شي هذاك. المهم فيديو كي خارج من داكشي اللي مولف تندير. هادي مع الرباط الصباح والدنيا وكذا كيمشي road trip. المهم هاد الفيديو هذا normalement راه جا مورا السفيره اللي درت، واحد السفيره درت فيها 15 يوم، فهمتيني؟ ما نحرقش لكم شنو فيها. السفيره واعرة ناضيه فيها ما يتشاف. المهم وجدوا راسكم. الفيديو دايرو اليوم حيت كيف ما تعرفوا دابا حنا اليوم 23 سبتمبر، كاين l'auto expo في كازا، وانا واحد الشخص اللي انسان اللي عزيز عليه الطوموبيلات وكافين البلية الاولى ديالي. قلت نمشي نشوف شنو كاين. خوا نعرف بان راه كاين تقريبا تما دايرين غير على ود les voitures hybrides، ما دايروش على شي حوايج اخرين. donc قلت نمشي نشوف شنو كاين، ناخذ فكرة على la technologie ديال l'hybride وديك الشيء، واخا راه عندنا واحد الفكرة مسبقه. ومنها قلنا الناس بزاف يقدروا ما يلقاوش الوقت باش يمشيو، surtout الناس اللي ما قراوش لكازا. donc حنا باش نقربوا لكم شنو كاين في الصالون، les prix وداك الشيء، غنحاول نمشي تما نشوف واش القضية كيف. حيت بالي الناس تيصوروا ولكن تتهز كاميرا وكذا وهادي ما عرفتش. المهم غنمشي انا لتما ان شاء الله، نشوف شنو كاين، نصور داكشي اللي كاين غيتصور، ناخذ les maximum d'informations نبارطاجيهم معاكم ونتلاقاو في كازا ان شاء الله. يعني مبغيتش نطول لكم intro قصير، ولكن نخلي هاد l'intro فيه شي دقيقة وصل. ان شاء الله في راسكم ونتلاقاو ان شاء الله في كازا، وتسناو الجديد، تسناو الجديد ان شاء الله. راه فيديوهات واعرين، فيديوهات زوينين، صافي دازت واعرة. الناس اللي بغاو يشوفوا داكشي en avant-première كي نقولوا، دخلوا الانستغرام ديالي دا الله كي photographe، كتلقاو فيه داكشي. يلا ان شاء الله وصباحكم مبروك، ونتلاقاو ان شاء الله في كازا. السلام عليكم، تشاو. A few minutes later. Est-ce que tu as Bon، هنا اللي كتكون السلام عليكم الاخوان، كيف راكم؟ هانيه. المهم لقيتونا يلاه سالينا من l'auto expo. المهم هو ماشي شي حاجة اللي vraiment بحال les éditions القدام اللي كان كيحط كاع les constructeurs، تيحط طوموبيلاتهم، كتلقى كاع les marques، كتلقى كلشي. هاد المرة لا، هاد المرة كان كيف داروا le thème هو hybride électrique 100%، يعني كانوا غير طوموبيلات hybride و électrique من كاع تقريبا كاع les marques اللي كاين اللي معروفين، ومن ماركات اخرين اللي عاد دخلوا للسوق، فهمتيني. لسوء الحظ ما صورتش كيف بغيت، ما صورتش بكاميرا، ما صورتش لا فيديوهات لا تصاور، كانت الدنيا عامرة بزاف وهذا سميتها، كانت الدنيا عامرة بزاف وما كي بنادم ملي غاتجي تصور على خاطرك كان خصني صحابي بحال هكا كون جيت بكري، زعما جيت بكري الصباح حيت كيبداو مع 9 ودخلت صورت على خاطر. mais المهم راه صورت شي لقطات، المهم غنحطهم في شي كازا. والمشاكل ديالها هي هادشي قلت لكم، هذا صورت شي لقطات خفاف بالتليفون ماشي cinématique، ولكن المهم تصاوب فيديوهات نقدر ندير شي voice over عليهم. هذه اولا فيديو غتكون فيه تقريبا ما بين هاد دقيقة ديال l'intro ودقيقة ديال l'outro، وهذاك الشيء غيكون فيه واحد 5 دقائق خفيف لطيف ظريف. المهم اللي عنده مع الطوموبيلات électriques يمشي غيشوف tranquille كلشي، ما عندكش اخويا بلا ما تمشي. دابا حنا في الخرجه ديال كازا، la maison Audi، كاين la maison Porsche. واحد النهار غادي نصور شي طوموبيلات هنا ولا نخرجوا شي طوموبيل من هنا ان شاء الله. ان شاء الله هي la maison Porsche، والقدام كاينه Ferrari، Maserati، Aston Martin، كاملين كاينين هنا. المهم دابا كنخليكم ان شاء الله، وكيف قلت لكم ما تنساوش الفيديوهات الجايين ان شاء الله. يمكن غيكون نبدا نحط من هنا واحد 15 اليوم، 3 السيمانات، حيت اليوم الثلاث ونهار السبت والحد اللي هو غنحط انا الفيديو غالبا soit غدا الاربع ولا الجمعة. السبت والحد كاين événement ديال ال drift في بوزنيقه، يعني الناس اللي intéressés وباغيين يمشيو يدخلوا يمشيو يتفرجوا، راه كاين في ال parking ديال البحر accès gratuit. وهذا سميتها يا ربي تثبتني على الشهادة، هذه هي كازا السوق ديالها. وهذا غنحط لكم حتى هو فيه فيديو، غيكونوا غالبا جوج فيديوهات، واحد cinématique على ال paddock بحال ديما، واحد ديال زيد اصاحبي، واحد ديال l'action. المهم نتلاقاو ديك الساعات و على والله تعالى والله. المهم نتلاقاو الخوت، وشكرا وان شاء الله وتبارك الله عليكم.